قسنطينة مدينة الهوى وبلاد الرياس. سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اذا اول مرة تشوفوني ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس هكا باه توصلكم notification كل من نحط فيديو جديدة sur la chaîne. وما تنساوش ثاني تتابعوني sur Instagram parce que sur Instagram نحط لكم كلش على عيون، يعني كيما نروح بعد البلاصة نقول لكم راني رايحة، كيما نجي نقول لكم راني جيت. Voilà دركا مديتكم معايا لقسنطينه، رايحة نتكسى، راح نشري شوية حوايج للشتا parce que ما نكذبش عليكم من الكورونا دي حتى النفحه هكا الشريان قريب تنحيها لي، heureusement انقذت روحي في الدقيقة 90. Donc بدينا العام هدايا بال voyage لقسنطينه، هذا un bon indice. ان شاء الله يا ربي يكون العام تاعنا تاع خير، تاع ربح، تاع نسينا حوايج اللي مش مليحة كامل اللي عشناها في 2020، وتاني ان شاء الله يتحققوا لنا الحوايج اللي ما تحققوش في 2020 يتحققوا في 2021. Voilà donc رايحين لقسنطينه. انا قسنطينه نحبها نموت عليها. اذا كنت نقدر نخير ولاية الجزائر من 48 ولاية راح نخير قسنطينه، راح تكون هي top 1 parce que اصلا le charme تاع هذيك la ville مش normal خلاص. شفتو كي تروحوا لها تحس بواحد الراحة، واحد الراحة، راحة حسية تحس بواحد الراحة مش normal خلاص parce que الجو اللي فيها هكاكا مش كيما في الولايات الاخرين. Genre كي تروحي déplacer لبلاصه خلاف à part الولاية تاعك راح تحسي شوية يشبهوا لبعضهم، يعني ما كانش grande différence هكا à part ولاية صغيرة ولاية كبيرة et tout. بصح في قسنطينه non، تحسي عندها charme تاعها وحدها spécial وحدها وخلاص، ولاية ما كيفها. Donc كيما راكم تشوفوا حبيت نبدا لكم ال vlog هدايا من الاول خلامر خارجه تاع قالمه هكا باه ن partager معاكم المناظر الخلابه اللي كاينه في قالمه. شفتوا في قالمه، شوفوا واش تعجبني فيها هي la nature ما شاء الله، يعني de partout الخضوريه، de partout تلقاو جبال، مستحيل تخزري في بلاصة ما يقابلكش جبل في قالمه. C'est incroyable. عم بالكم اصلا بالك كي عود قالمية عليها نحب بزاف la nature parce que وين تشوفي هكا تلقاي la nature. اذا خرجتي راح تبدلي الجو تروحي la nature، وهاد الحاجة تساعدك بزاف انك ترتاحي وانك ت relaxer quoi. Voilà sinon قسنطينه ماهيش بعيدة بزاف، ماهيش بعيدة بزاف على قالمه، واحد 105 كيلو normalement si je me trompe pas، واحد 105 كيلو، يعني نديرو فيها قداه واحد الساعة ونص هكاك، ساعة ونص هذاك هو. تفوت مع la famille مع الونس et tout، نحكيو على كلش، نحكيو على كلش، نجبدو ال passé، نبداو نضحكو على ال passé، نجبدو الحكايات politique الناس. المهم على بالكم يعني مش راح نكون نبدل عليكم، انا les Algériens عندهم عقلية واحدة، باه نحكيو على كلش وفوت الوقت اللي ما نحسوش به. وتاني ما نساوش la base تاع ال voyage تاعنا هي الراي. الراي لازم يكون ما ماني قاعدين نحكيوه، ما قاعدين نحكيو، بصح تلقاي اغنية ناقصه هكا تسمعي فيها بشوية برك، يا اما تاع ورده يا اما المهم لازم يكون راي وسولكينغ. يا اخواني سيد الجليس نفجي غرامي جلسه بكلام ومعاني سوق العصر حبيب المسكين الله. Voilà دركا قصنا لقسنطينه. شفتوا البلاصة هادية ما شاء الله، يعني شفتوا فيها كلش les décos تاع les hôtels et tout، معبيه ب les lustres، معبيه ب les meubles، les bureaux. شفتوا l'hôtel كي حب يعمر l'hôtel يجي يشري من هنا، فيها même des salons ب100 مليون. Imagine salon 100 مليون، 7 places 100 مليون. Oui ما سمعتيش غلط، 100 مليون. معروفين الله. هنا دخلنا c'est bon لقسنطينه، رحنا لل pont تاعهم هذايا، normalement هو اللي بناوه الاخر، سموه جسر الاستقلال. مليح بزاف، كبير واسع. دخلنا لقسنطينه، وكي نقولوا قسنطينه نقولوا الفرقاني، كي نقولوا قسنطينه نقولوا قنادر الفتله، كي ندخلوا لقسنطينه نقولوا المالوف. يعني مهما نحكي على قسنطينه مستحيل تجيكم كيما تروحوا لها بعد تشوفوا بعينيكم. هذا hôtel Marriott اللي فيها 5 étoiles، hôtel كيف كيف مليح، يعني parmi les hôtels الجدد الخلاني في قسنطينه. هو الشط زيد البطحة عند القوفلة في السطحة، اغسب لهنا والراحة موعدهم الفنانين. الله يا حسرة على التربيعة القعدة أبو ترويش ميعة، لا تايبة بتنعنيعة الحشيشية يا سمعين. فريجة والغابة سيدي ميمون. Alors هنايا نزلنا وين جسر ملاح سليمان. هذا un passage piéton، يعني غير للناس كيما راكم تشوفوا وين هبطوا ب l'ascenseur. هبطت عجلكم باه نصور لكم la vidéo، نصور لكم la vue باه تشوفوا قد ما نعزكم. بل هنايا كيما راكم تشوفوا كاينين وحايد طالعين يديروا la chaîne وحايد خارجين. لهنايا شوفوا واحد la vue الهي، واحد la vue من تحت خلاه كاين واد قاعد يجري. يا الهي، شفتوا لهنا تنساو كلش في حياتكم. شفتوا كي توقفوا لهنايا في البلاصة هذه برك تنساو كلش كيما راكم تشوفوا. يعني ما شاء الله البلاصة هذه ودي la vue، يعني بلادنا شابه كيما يقولوا، بلادنا تهبل. يعني ما نحتاجوش انه نديكوفريو الخارج، محتاجين ان نديكوفريو الجزائر هي الاولى صح، ومن بعد الخارج يوصل دالته. يا حاصرة على شاشية ولكمان الشبر والحزام المشرف والجبين زينة الخد والصياغة بتمام. الله هاي نسيت ما قلت لكمش باللي البرد يسرع في قسنطينه. البرد يسرع، كي نقول لكم البرد يسرع، البرد يسرع. شغل انا رحت لابسه veste خشينه، ماشي veste هكاكا، بصح موت بالبرد، حسيت باعصابي تشبحت tellement البرد بزاف عندهم. Donc كي تروحوا لقسنطينه وما تنساوش manteau تاعكم الثقيل خلاص تديوه معاكم. الله الله يرحم. راني طالعه للباب سويقه، ال marché تاعهم، البلاد تاعهم. البلاصة هذيك مليحة بزاف، كبيرة، فيها كلش، تلقاو فيها les sous-vêtements، تلقاو فيها القش تاع البنات، تاع الولاد صغار، تلقاو فيها الجهاز تاع العروسه، القماش، تلقاو فيها القنادر الثقال هذوكا تاع العراسات، تلقاو فيها كلش. كبيرة بزاف، واسعه، كاين un large choix لهنا. يعني كي تجي لهنا، surtout البنات اللي يجهزوا بعد قاعدين يشريو يشاوروا في رواحهم، شتي كي تجي لهنا تشري كلش، يعني قضيتك كاملة تهزيها من بلاصة واحده. درك عليك وعلى صواردك وخلاص. حتى القماشات يعني عندهم un large choix، يعني ما تحيرلكش خلاص، ما تقوليش هذه ما لقيتهاش ولا ما طحتش فيها. تلقاي الحاجة اللي حبيتها، بالك تلقاي احسن ما راكي حبتها. وكي نقولوا قسنطينه نقولوا الفرقاني، يعني معروفين بالقنادر تاع الفتله، gros fil، perlage، قطيفه، كلش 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 تلقاوه لهنايا. حتى les modèles، النقلات مش كيف كيف خلا، يعني تلقاو الانواع والاشكال والالوان و les tailles، تلقاو كلش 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 كلش. صورت لكم شوية هكا، نعطيكم des idées يعني على واش كاين. حتى ناسها يعني الله يبارك، قسنطينه ناسها تحسوهم يعني ناس ملاح، ما تحسوهمش هذوكا اللي يبقاو يخزروا فيك à travers هكا، on dirait واش ديري هنا هكا ولا لا، يعطيوك واحد الراحة هكا، تحسي روحك on dirait pas لكان خرجتي من ولايتك، يعني à l'aise خلاه. بيت الصوف قلبي مجروح، الله سيدي بزار قول له روح الرصيف ويه والجزارين الله. هذه اسمها باب السويقه، فوتوكوبي تاع باب السويقه تاع تونس، فوتوكوبي يعني سبحان الله. بصح bien sûr تاعنا خير، parce que تاعنا فيها حوايج بزاف وكبيره par rapport لتا تونس. mais سبحان الله الزناقي كيفهم بعد تحسي روحك تقول في تونس كيف كيف. بصح واش هي كيما قلت لكم حنايا عندنا بزاف، يعني كيما عندنا القماشات، عندنا دوما les tables، تلقاي فيهم كلش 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 كلش. ومش معناها كي عدت كيما هكا تقولي ما نلقاش مثال حاجة لوكس ولا non. دركا نتيا وصواردك، يعني كل قدير وقدرو، قادرة تلقاي حاجة رخيصة خلا. كيما انا لقيت واحد les pochettes، imagine ب30,000، 30,000. كون ما صورتهولكمش، يعني كنت مزروبه في هذيك الدقيقه، بصح والله كون نعتهولكم تحيروا ب30,000. كاينين يعني بزاف حوايج مليحة ورخاص. كيما تحبي حاجة كيما نقولوا هكا de qualité ولا حاجة de luxe، كيف كيف تلقاي، يعني تلقاي كلش كلش كلش، حتى من الصياغ فيها. d'ailleurs اصلا القسنطينيه وتاع الشرق حنا معروفين بزاف بلي نحبوا الذهب، ها ما نكذبوش على بعضنا، النساء تاعنا يموتوا على الذهب. ومعاني سوق العصر حبيب المسكين الله. غاشي بزاف البلاصة دي وما قدرتش نصور à l'aise، يعني صورت لكم شوية شوية برك. هذه هي ومديك انطلقت انا هنا في قضيتي، حبيت يعني شوية ليا وشوية ليكم. من وراء كملت قضيتي في باب سويقه. هنا رايحين للريتاج مول، ما قدرتش نروحو لقسنطينه ما نروحوش للريتاج مول، يعني نتوما اذا حابين تروحوا parce que لازم لكم نهار وحده، puisque ماهيش بعيدة، ماهيش قريبه plutôt. ريتاج مول ماهوش قريب للباب سويقه، واحد نص ساعة هكاك. و donc انتي كي تروحي لتما وكي توصلي لباب سويقه، ديري حسابك مع الوقت اللي راكي وصلتي فيه ولا الوقت اللي راكي حوستي فيه très bien وقضيتي قضيتك، يعني راح يكون نهار كامل يروح لك في هذيك البلاصة. وتزيدي تحبي تروحي للريتاج مول باه تقضي يحبلك، surtout هنا مع الحجر رحنا طيارة للريتاج مول. بنادم شيخ المالوف رحتي جاي في علي منجلي، la nouvelle ville تاعهم كبيرة الله يبارك ما شاء الله تبارك الله، كبيرة بزاف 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 بزاف، كاملة des bâtiments، شفتو كاملة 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 des bâtiments، genre كي تروحي فيها capable تهملي، لازم تكوني تعرفي الطريق très bien، sinon ça ne marche pas. Mais المرة هادية الطريق لقيناهم قاعدين يعدلو فيها، درنا demi-tour ورحنا لطريق واحدة خلاف باه وصلنا، puisque الطريق اللي تاعو normalement قاعدين يعدلو فيها les travaux. Mais quand même on n'a pas lâché prise، ما فرطناش في ريتاج مول. وتاني الحاجة المليحه فيه c'est que شفتوا حتى الحوانت اللي كاينين قدام ويبيعوا حتى هما كلش، يعني انت كي تجي للريتاج مول قادر تخرجي منه وتروحي للحوانت اللي قدامه ديك تلقاي كلش كيف كيف، الديكور تلقاي حوايج التشوره، تلقاي كلش كلش كلش. انا وصلنا، هذا هو الريتاج مول، فيه كلش كيف كيف، تلقاي فيه القش ماشي زعما كي عاد un mall زعما تقولي بالك نلقى فيه الغالي ولا لا، كاينين دركا انتي وبصواردك في البلاصة ديالك انتي وصواردك، يعني قادرة تلقاي حاجة رخيصة كيما قادرة تلقاي حاجة غالية، يعني ما تخميش في ال côté هذايا خلا. دركا انتيا واش حابة ولا انتيا وعلى ما قادرة، ما تحيريش روحك خلا خلا. دركا نخليكم ديكوفريوه ونخليكم تستمتعوا بالمشاهد الاخيرة تاع la vidéo. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo وديروا لي des likes باه هكا نعرف بلي la vidéo عجبتكم، باه نزيد نكثر لكم من هاد les vidéos، باه كي نروح نزيد مرة خلاف بلاصة خلاف نديكم معايا. تشاو. سيدي ميمون من وحشهم راني ممحون، ما بقاش الماء نشفوا العيون، سيدي المسيد يا الحريم. يا حسرة الغراب والقعدات، البرمة والسقيات، النشرة والعادات، ولات بن جلول جدودهم بيات. يا حسرة على الشاشية والكمان، الشبرلة والحزام، المشرف والجبين، زينة الخد والصياغة بتمام. الله فبريكة بنتيكو يا سامعين، خدامها فنانين، قدامها مصورين، حسونا والمشايخ المرحومين.